ساري Street Production. جرح عمره 5 سنين لسه عم ينزف، جرح على جيتار ارواح لسه عم يعزف، اوتار كتير انقطعت لسه العزف مستمر، والاوتار يلي ضلت نوتة بتنتظر. عم اتمنى الطرش لانسى صوت موسيقى الموت، عم اتمنى العمى لحذف صورة التابوت. ليكني عايش بس ماني راضي، اذا الحياة عدلة طيب وين القاضي؟ عم فكر بالحاضر حلمي بالماضي، الكل سافر صرت غريب ببلادي. هون ذبح وتشريح هون كفر وتشبيح، بدي احكي كل شي بقلبي بلكي بستريح. مفيم سيارته قدامي عم يشفط، حطه بنص الجبهة شوفوا كيف بيضرط، والتاني دانا بطولة بس الله بيذبح. ما بتصلي انت كافر بطاق موت بتربح. لوين بكرة مودينا؟ هدمنا البلد بإيدينا، شو نفع البلد تروح حتى لو نحنا بقينا؟ لوين بكرة مودينا؟ هدمنا البلد بإيدينا، شو نفع البلد تروح حتى لو نحنا بقينا؟ لما البس لباس الهيب هوب الميداني، المواجبين ينتقدوني ما عاشوا بزماني، زمان اللي رماني فقت بعد الصدمة. اول ما فتحت عيوني شفت البلد بأزمة، شفت الجثث عم تتقطع كأنها لحمة، وين اللحمة؟ ما في رحمة عالمقابر زحمة، ارواح عم تنباع سعر الروح رزمة. جرمي اني سوري بفتخر بهالتهمة، دمك بدي صفي لانك مانك بصفي. حلو عن الشعب حاجتنا بكفي، لا تقلي في امل، امل ماتت بالحرب، امل دم اختلط مع دماء الشعب، الشعب يلي ضاع بين مؤيد ومعارض، ارواحنا عم تنباع عملوا بلدنا معرض. لا تسألني مع مين، انا مع الارض يلي ارتوى الدم انبتت ورد. لوين بكرة مودينا؟ هدمنا البلد بإيدينا، شو نفع البلد تروح حتى لو نحنا بقينا؟ لوين بكرة مودينا؟ هدمنا البلد بإيدينا، شو نفع البلد تروح حتى لو نحنا بقينا؟ لوين بكرة مليت من شوفة بلادي عم تتدمر قدامي، مليت من منظر الجثث ومنظر الدم، مليت وانا ساكت. البلد ضاعت بين مصلحة مؤيد ومصلحة معارض، دايما بدنا نضل هيك؟ وبعدين معقول ما في امل؟ حتى لو نحنا بقينا.